باش تشوف يعني الاهداف انت كي تحطهم، انت تحط لي تقول لي ربع نهائي في كاس افريقيا، ربع نهائي في كاس افريقيا، وتجيب مدرب وتعطي له الاجرة تاع 130 دوكا ولا 160 ولا 80 وش يقول. هذا الهدف هذا مدربين تاع 20,000 داروا، حتى تشوف لهنا ما كانش ال maîtrise يعني تاع السوق. تعرف قال الهدف هذا تاع ربع النهائي، مدرب تاع 20,000 يقدر يجيب لي هذا الهدف هذا. حتى انت في التسيير كاين، تقدر تسير تسيير راشد، لازم تكون عندك حوكمة كيفاش يعني تسير الاموال، لانه انت راك مشروع، مشروع لازم تموله خاصة على المستوى البعيد. لازم تعرف كيفاش تسير الاموال تاعك، ما تاكلهمش في العام الاولاني، ما تاكلش في العام الثاني، ما تاكلش في العام الثالث، لانه انت راك رايح عندك مشروع على طويل. سنتين. حنا شوف، حنا بالقيمة تاع العقد تاع بيتكوفيتش، راهو في عقد في نفس القيمة تاع مدرب اسبانيا. تقدر تقول انا كان كنت حتى كنت تجيب اجنبي كنت تجيب مدرسه. حنا حتى في الفلسفة الكره الاسبانية تخرج علينا، لانه احنا نفس المورفولوجيا، نفس الذهنيه، نفس المناخ والتقنيه. إسباني برتغالي.